الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهارده عن علاج الكحة لدى الأطفال سواء كانت ببلغم أو بدون بلغم. أو هنتكلم النهارده عن علاج الكحة لدى الأطفال الرضع. فاحنا هنتكلم النهارده عن نبات مشهور أوي في علاج الكحة، هو نبات اللبلاب. نبات اللبلاب ده بيستخدم ليه كتدعيم للجهاز التنفسي، زائد ان هو بيعالج الكحة، وهو نبات طبيعي جدا، اذا ما فيش منه اي ضرر على الطفل الرضيع. طيب نبات اللبلاب ده موجود ازاي؟ الاشكال بتاعته في الصيدليه زي الايفوبرونت. الايفوبرونت ده فيه نبات اللبلاب، بيستخدم ازاي؟ تحت سن السنه بيستخدم سنتي ونص 3 مرات يوميا، فوق السنه بيستخدم 2.5 سنتي 3 مرات يوميا، فوق السنتين بيستخدم 3 سنتي 3 مرات يوميا. طيب نبات البلاب موجود ايه تاني غير الايفوبرونت؟ في الايفروسبان. الايفروسبان ده تحت سن السنه نفس الاستخدام، سنتي ونص 3 مرات يوميا، فوق السنه بيستخدم 2.5 سنتي 3 مرات يوميا، فوق السنتين 3 سنتي 3 مرات يوميا. طيب في ايه تاني؟ في الروتا هيليكس. يبقى حضرتك ما في الايفوبرونت، في الايفروسبان، في الروتا هيليكس، كلهم فيهم نبات، خلاصه نبات الايه؟ اللبلاب. بعد كده الجوافة بقى، عايزين ننبه على الجوافة ان هو حاجة شهيرة جدا لعلاج الكحة لدى الأطفال. هو ممنوع تحت سن السنتين. في أمهات كتير ما تعرفش المعلومة ديت وبيستخدموا الجوافة من عمر يوم. لا، احنا بنقول لهم تستخدموا، عايزين تستخدموا من عمر يوم. عندك الإفروسبان، الإيفوبرونت، الروتا هيليكس، أي حاجة فيها نبات اللبلاب، لأن ده نبات طبيعي للعلاج. طب واحد هتقول لي إن الجوافة برضه نبات طبيعي؟ لا، الجوافة نفسها كنبات طبيعي، انما مشروب الجوافة اللي قدام عينينا ده فيه مادة الجوافينيسين. الجوافينيسين دي مادة طاردة للبلغم، دي ممنوعة قبل سن سنتين، وثبت دراسات انها خطيرة جدا على الطفل قبل سنتين. فعايز حضرتك تستخدمي الجوافة، هي آمنة للحوامل، انما للطفل البيبي اللي رضيع فهي آمنة بعد سن السنتين، بيستخدم 3 سم 3 مرات يوميا.